السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله بدنا نعمل بيتزا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ بالعجين حتى إنه يختمر، وإحنا بنجهز باقي المكونات فبكون اختمر العجين. عندنا العجين بسم الله الرحمن الرحيم 800 جرام طحين متعدد الاستخدامات. عندي 4 ملاعق كبيرة زيت، عندي 4 ملاعق كبيرة لبن زبادي، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة كبيرة خميرة، ملعقة صغيرة ملح. يعني هذه العجينة بسيطة جدا، هذه العجينة بسيطة جدا، مكوناتها سهلة كتير ومتوفرة في كل بيت. يعني ممكن إذا ما في لبن زبادي ممكن تستخدمي حليب، بس اللبن أفضل لأنه بخليها طرية وبعطيها هشاشة أكتر. طبعا ماء دافئ للعجن. بسم الله الرحمن الرحيم. بضيف المكونات: زيت نباتي أو زيت زيتون حسب الرغبة، واللبن، ملعقة سكر، ملعقة خميرة، طبعا ملعقة كبيرة ملعقة الطعام، ملعقة صغيرة ملح. بخلطهم. بضيف الماء بالتدريج. بسم الله الرحمن الرحيم. بضيف الماء بالتدريج. باقي الزيت بس دهنة خفيفة على الأصابع مشان ما تلتصقش العجينة، يعني أقدر ألمها. هي بتلتصقش. بعد موقفين كيف عجنها منيح لمدة 5 دقائق تقريبا. والعجينة زي ما انتم شايفين فيها طراوة، مش ناشفة كتير لكن لا تلتصق باليد. هيها رشيتها شوية زيت، لميتها بزيت وفيها طراوة بتلتصقش، وعجنتها منيح. وإن شاء الله بس تختمر العجينة بنرجع عشان نكمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية. رجعنا لكم بعد ما خمرت العجينة وتضاعف حجمها. اليوم إن شاء الله بدنا نكمل البيتزا، وهي هي المكونات بعد ما عجنا وجهزنا. هون عندي صلصة البيتزا، صلصة سريعة، تومة مهروسة مع كاتشب مع صلصة بندورة أو اسمها رب البندورة، وخلطناهم مع زيت زيتون. هذه السريعة. وأنا عندي فلفل ألوان، فلفل ألوان أخضر أحمر برتقالي طبعا الموجود. هون عندي فطر معلب، علبة فطر، وزيتون أسود مقطع. وهون عندي مرتديلا، اللهم صل على سيدنا محمد، بسطرمة، كم قطعة بسطرمة كانوا بالثلاجة كنت بستفيد منهم. هون عندي جبنة نوعين، موزاريلا، وأي نوع الموجود عندكم، نوعين 3 نوع واحد
بكفي هالموجود. بدي اقطع العجين وريحه 10 دقائق مشان يفرد معي بسرعة وبرجع لكم. هاي القطعة الأولى فردتها بالصدر وبحطها على الجنب وبفرد القطعة الثانية أمامكم، ورشيت شوي تصحين تحتها وهي بدي أفردها. بسم الله الرحمن الرحيم. بحطها بالصدر الثاني مدهون دهنة زيت خفيفة. بشتغل بهديك عبين ما ترتاح، هذه بتفرد معي أسرع. وبرفع الأطراف شوي وبعمل فيها ثقوب عشوائي. بسم الله الرحمن الرحيم عشان ما تنفخش. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدهنها بالصلصة اللي حضرتها. رش الجبنة مشان تمسك لي المكونات. بسم الله الرحمن الرحيم. بضيف الفليفلة، بضيف فطر، بوزع على كل المناطق هيك إضافة عشوائية. ورجع. بسم الله الرحمن الرحيم. وأضيف البرتديلا والبسطرمة. الجبنة شغلت الفرن من 10 دقائق على حرارة متوسطة. بيكون حامي الفرن، بحطها وبخليها تقريبا بدها ربع ساعة مع المراقبة، وإن شاء الله برجع لكم. ورجعنا على بركة الله والبيتزا جاهزة، وهيها ما شاء الله. هي الصدر الأول وهي الصدر الثاني. اللهم صل على سيدنا محمد، حجم كبير عائلي. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. خبزتها من الأسفل وخبزتها وحمرتها على الوجه، وهيها ما شاء الله زي ما انتم شايفينها. هي العجينة قطنية ومش سميكة كتير وطرية زي الحرير ما شاء الله. وألف شكر للمشاهدة، والله يسعد لي إياكم يا رب، ويسعد أوقاتكم ويخلي لكم كل حبايبكم، والحمد لله على نعم الله التي لا تعد ولا تحصى. وتنسوش خالتكم أم جعفر من اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.